أنا مريم، العمر ديالي 28 سنة. بغيت نحكي لكم قصتي اللي بدلات حياتي 360 درجة. بدات فاش كان العمر ديالي 19 سنة. أنا خلاقيت وكبرت في العروبية نواحي الرباط، نقدر نقولو فيلاج صغير، وللأسف ما كملتش قرايتي. وصلت للتاسعة إعدادي وحبست لبزاف ديال الأسباب. واحد النهار طلبت من والديا يخليوني نمشي نعيش مع دار عمي اللي ساكنين في الرباط، ولحسن الحظ بابا بغا ووافق. بغيت نقول لي سوء الحظ. صافي جمعت حوايجي وجيت لعندهم. تهلاو فيا بزاف، كنت مرتاحة بلا قياس، وعجبني الرباط بزاف حيت كلشي كان جديد عليا، ومرات عمي كانت كتخرجني دايما. المهم كنت فرحانة بزاف. القصة ديالي غادا تبدا ملي وليت كنطلع مع مرات عمي عند السيدة اللي كارين من عندها الدار. السيدة في الستينات من العمر ديالها، كان عندها ولد وبنت. الولد محمد عازب وخدام في شركة، والبنت كانت مزوجة بأجنبي وعايشة في كندا. بكثرة ما كنا كنطلعوا عندهم بدات علاقة بيني وبين محمد بلا ما يعرف شي واحد. بقينا على هاد الحال وتطورات العلاقة بيناتنا بزاف. جا النهار اللي مامات محمد مشات عند اختو لكندا حيت كانت حاملة وغدا تولد، وبقات مقابلاها لمدة 4 شهور. وحنا خدينا راحتنا على الآخر بلا ما ندخلو في التفاصيل. واحد النهار اكتشفت أني حاملة، كيفات بيا الدنيا وما عرفت ما ندير. قلت هالو، وهو قال لي خاصك ضروري تحيديه وإلا غادي نتفضحو. أنا خفت بزاف وما قدرتش، وكيف ما كيقول المثل المصائب لا تأتي فرادى. وفي نفس الوقت عرفت باللي واحد السيد من الفيلاج اللي ساكنين فيه جا خطبني من عند والديا وهما وافقوا. بطبيعة الحال وافقوا بلا ما ياخدوا رأيي، حيت شافوا فيه جميع المواصفات اللي يبغيوها في راجل بنتهم. جا بابا وماما باش يديوني لدارنا. ما نقولش ليكم باش حسيت هذيك اللحظة. نزل عليا الخبر بحال الصاعقة، وما كان عندي حتى شي خيار آخر. صافي مشيت معاهم للدار وبداو تجهيزات العرس، وأنا غير كنشوف وساكتة، وكنضل نفكر بالليل والنهار كيفاش غادا نخرج من هاد المصيبة. وصل النهار المشؤوم اللي هو نهار عرسي. كل شي فرحان إلا أنا. ما نكذبش عليكم، فكرت نهرب، فكرت ننتحر، وما كانش عندي الجرأة ندير حتى شي وحدة فيهم. وكيف ما كنقولوا اللي تلف يشد الأرض، وداك الشي اللي درت، استسلمت ووكلت أمري لله. واخا هداك الشي اللي كنت فيه كنت كنستاهلو، حيت أنا اللي حطيت راسي في هاد الموقف. المهم جات عندي ماما ومرات عمي باش يلبسوني ويديروا لي الميكاب. كيف ما تتعرفوا البنات كاملين من الطفولة ديالهم وهما كيحلموا بنهار عرسهم والنهار اللي يكونوا فيه عروسات. إلا أنا هداك النهار كان بالنسبة لي جنازة ماشي عرس. دخلت في أزمة نفسية حادة، حيت صافي ما بقى والو يتفضح الأمر ديالي. صافي لبست وتقاديت، وفي اللحظة اللي غدا نخرج عند الناس حسيت بالأرض كتدور بيا. قبطني الوجع بزاف وبقيت كنغوت. هزوني هذيك الساعة داوني للسبيطار. شافني الطبيب ودار لي ليكوغرافي. جات عنده مرات عمي سولاتو، قالت له شنو عندها، واش كلات شي حاجة خيبة دارت لها تسمم؟ قال ليها لا هذا وجع الولادة، وللأسف غدا تولد قبل من الوقت بولادة قيصرية. وهي تصدم وقالت له كيفاش غدا تولد واليوم عاد عرسها؟ قال لها لا بنتكم راه حاملة في 7 شهور، خلينا نديرو خدمتنا ونعتقوها هي والجنين ديالها. صافي هذيك اللحظة طلعوني للبلوك
ومرات عمي مشات عند ماما باش تعاود ليها داكشي كامل اللي وقع. المهم ولدت بنيتها وساليت، وبطبيعة الحال كنت مصدومة وغير كنبكي، وما عنديش الوجه اللي نشوف بيه في عائلتي. جات عندي ماما وحالتها حالة، كانت غير كتبكي وقالت لي حرام عليك، اش هادشي درتي لينا؟ ضحكتي فينا الناس وشوهتينا، وخرجتي حتى على اختك اللي مازال صغيرة. والحمد لله العريس طلع ولد الناس بعدا. ملي عرف فضيحتك هدر مع باباك في الموضوع وقبل باش يتزوج باختك الصغيرة باش نقدروا نكملوا العرس، وحتى واحد ما يسيق الخبار من الدوار. وجات عندي مرات عمي سولاتني، قالت لي غير قولي لي الصراحة وبلا ما تخبي. بطبيعة الحال قلت ليها الصراحة، قلت ليها باللي راني كنت رابطة علاقة مع محمد. تافقات ماما ومرات عمي وخداو البنيته وعطاوها لشي سيدة في السبيطار، وداتها وما عرفوش اصلا شكون هذيك السيدة. ومن بعد خرجوني انا من السبيطار، وبابا قال ليهم مستحيل الدخول عليا، ما نبقاش نشوفها في حياتي كاملة، وحتى فاش نموت ما تجيش تعزي فيا. هزاتني مرات عمي ورجعنا لدارها في الرباط، وطلعت عند مامات محمد وعودت ليها شنو وقع بالتفاصيل. قالت ليها انا غادا نهضر مع ولدي. الحمد لله ان محمد ما نكرش وبغى يصحح الغلط ديالو معايا ويتزوج بيا. وسولونا على البنيته فينا هي، قالت ليهم مرات عمي راه عطيناها لواحد السيده في المستشفى، قالوا لينا ضروري تجيبوها. مرات عمي جاوباتهم قالت ليهم راه عطيناها لشي سيده وما كنعرفوا عليها حتى حاجه. وهي تقول لينا مو صافي حنا كنا بغينا نجمعوا الشمل غير على ودك البنيته، وملي عطيتوها صافي ما كاين لاش، ورفضوا يكملوا الزواج. هذيك الساعه صافي خسرت كل شي في مره، خسرت عائلتي وخصوصا بابا اللي حلف عليا عمري ما ندخل للدار، وخسرت حتى بنتي اللي عطيتها نهار تزادت واللي عمري ما غادا نشوفها، وحتى محمد اللي بسبابه وقع لي هادشي كامل، تخلى عليا وما شافش فيا، وما بقاش عندي حتى الوجه اللي نشوف فيه عمي. بقيت جالسه معاهم شي شهر تقريبا وما بقيتش قادره نستحمل. والحمد لله مرات عمي كانت مرة طيبه وكانت كتبغيني بزاف وكتخاف عليا. قالت لي راه عندي واحد صاحبتي في كازا تقدري تمشي تخدمي عندها. انا بدون تردد كنت باغا غير نمشي ونخبي وجهي ما يبقى يشوفني حتى واحد. قلت ليها صافي نمشي نخدم عندها. هذيك السيدة اللي مشيت عندها ظريفة بزاف وكتعامل معايا اكثر من بنتها، ولكن كنبقى مجرد خادمة. وهذه كانت حكايتي، حكاية حقيقية حكيتها للبنات للعبرة باش ما يديروش بحالي.